Donc, voilà un rapport géotechnique. D'accord. Donc voilà كتلقى بان انت في الرابور جيوتكنيك دائما في اغلب كاع لي رابور كتلقى دائما لابروش سيسميك. داكور. كتلقاه انت d'après le nouveau règlement RPS 2000 version 2011 des données sismiques Marrakech Minara etc. Donc zone sismique en vitesse عندك zone de vitesse égale à 2 هذه غنرجعوا لها zone de vitesse وهادشي. D'accord. Donc voilà le site de type S2. D'accord. Donc le chemin type de site كتلقاه دائما في الرابور جيوتكنيك. صافي كلير. دونك نرجعوا دابا للموديل ديالنا وغنديروا S2. صافي كلير. دابا خاصنا اش من زون دو فيتيس واش من زون داكسيليراسيون. الرابور هنايا عطيك هايا زون داكسيليراسيون 3 و زون دو فيتيس 2. صافي كلير. دونك نجيب زون دو فيتيس 2 zone d'accélération 3. D'accord. Et clair pour tout le monde d'ailleurs. On a des cas. Un cas il dépend de quoi? Cas dépend de le type de contre-ventoux. Le type de contre-ventoux. Ça veut dire que contre-ventoux par voile, ou le contre-ventoux par portique, ou le contre-ventoux par. D'accord. Donc il y a un contre-ventement par voile qui نديرو 2,8. Il y a un par portique qui نديرو 1,4. D'accord. Donc في notre cas غادي يكون عندنا 2,8. صافي. Très bien. Donc d'abord دخلنا les données sismiques. D'accord. D'abord maintenant je suis d'accord بأن un effort sismique n'a aucun importance suivant Z. متفقين معايا ولا لا؟ السيزم suivant X ولا suivant Y. اما Z شنو غيقضي؟ فهمتوا ليدي؟ دونك كنمشيو لهاد définition de la direction كنكليكيو عليها وتنجيو لزد وتنعطيوها زيرو. سيزم ماشي لا ماس هادشي سيزم ما يضربش ليا من زد يضرب ليا غير سويفون اكس وسويفون ايكغيك. صافي كلير بور تو الموند ياك. اي كنجيو وكنأكتيفيو لي كومبينيزون دو نيومارك جروب 1 جروب 2 جروب 3 هادو هما لي كومبينيزون ديال السيزم. داكور. وصافي وكنديرو اوكي. كنديرو اوكي وكيتجينيراو ليا لي كومبينيزون دو نيومارك هما لي كومبينيزون سيسميك وتيتجينيراو ليا لي فور سيسميك سويفون X et les forces sismiques suivants Y. ساهل راه معاك نهضر بزاف. انت خصك تكليكي عليهم هما بيان سور ديما نيومارك خصك تديتيكتيهم. Ça marche. C'est clair. Très bien. صافي سيدي قبل ما ندير نورمالمون دابا خاصني ندير كالكولي مي انا غندير انغيستري بعدا اللي يعاود يتكوانسا. داكور. نخرج من هنا دابا si je lance maintenant le calcul robot غيكالكولي كلشي et les panneaux اللي انا je les définis comme code il va générer le maillage automatiquement اللي هما لي فوال ديالي وهذوك لي بانو اللي درناهم حنا dans le plan. Donc robot va générer automatiquement le maillage. D'accord. هو الراس غيجينيري. Maintenant انا ما بغيتش robot يجينيري le maillage automatiquement. علاش؟ لانه il va générer كيف ما هو باغي. انا جو فو واحد لو ماياج اللي يكون في رافيني يكون مزيان مقاد. داكور. دونك خاصني انا اللي نافيكتي لو ماياج. Ça marche. Comment je fais? كنمشي لهنايا هاي اوبسيون دو جينيراسيون دو ماياج اليمون فين كليكي يعطيك هادو هما لي زوبسيون دو ماياج. كنجي لهادي هاي اوبسيون دو ماياج. داكور. كنكليكي على اوبسيون دو ماياج كيقول لي يا سيدي راك ما مسيليكسيوني ليا حتى شي بانو اللي غنافيكتي عليه لوبسيون دو ماياج. غادي نقول لي انا سيدي كاع لي بانو اللي انا مديفينيهم كوك عرفهم الراس هو غيعرف. Ça marche.
هنا les méthodes de maillage. Les méthodes de maillage, on a deux types de méthodes de maillage. On a la méthode Coons et on a la méthode Delaunay. La méthode Coons, شنو كتعني؟ La méthode Coons كتعني بأنه il va générer un maillage rectangulaire ou la carré. المهم مربع. واضح؟ Le maillage Coons n'est pas adapté aux structures irrégulières. Imagine عندك مثلا un porte-à-faux مثلا triangulaire. انت مدير ليه مربع. ما يمكنش مربعات يتبعوا مثلث. ولا عندك سيركل. دونك فهمتوا ليدي. لا فورم ما يقدرش يتبعوها مربع. فهمتوا ليدي. دونك كاين ديلوني هو سي ان ماياج اللي كيجينيري دي تريونغل. لي تريونغل ils sont parfaits لاي فورم جيومتريك كيقدروا يتادابطاو مع التريونغل. فهمتوا ليدي. دونك انا ما ميثود سي كو توجور كندير تريونغل سوا ريغوليير سوا irrégulier وكنبقى ترونكيل لان لي تريونغل سون بلو جينيرال على لي كاري. فهمتوا ليدي؟ ياك واضحه ليدي ياك؟ تري بيان. اون ديسون هنايا كنلقاو طاي دو ليليمون. Ça veut dire quoi taille de l'élément? Il y a la taille ديال هذاك الماياج. هنا عندي باغ ديفو 1 متر. 1 متر سي بوكو. يعني راه جي بيردو دي ريزولطا على 1 متر. فهذاك 1 متر عم الله شنو ممكن يوقع؟ متفقين معايا ولا لا؟ دونك لو بلو جوست هو ان الماياج يكون لو بلو بوتي بوسيبل. كل ما كان صغير كل ما لي ريزولطا غادي يكونوا بلو بريسي. كلير؟ ياك؟ تري بيان. ولكن اون بو با الي يعني دي ماي تري بوتيت. علاش؟ لانه كل ما درتي دي ماي بوتيت كل ما يكون عندك بلوس دو ريزولطا كل ما يكون عندك بلوس دو كالكول كل ما عندك احتمال يبلونطي لك الروبوت. فهمتوا لي؟ دابا لوبجيكتيف هو ان يكون عندنا ان موديل اللي جوست وخفيف. غيزيدوا لي نو بيان سور غيزيدوا لي نو غيزيدوا الكالكول غيزيدوا بزاف د الحوايج. داكور. دونك اللي معارف عليه في الدومين هو اننا كنديروا يا اما 0.5 يا اما 0.3 يا اما 0.5 يا اما 0.3. ça veut dire 30 cm ولا 50 cm. داكور. بيان سور ça dépend البيس تاعو ثاني كي داير ça dépend بزاف د الحوايج. داكور. انا ندير 0.5. داكور. ندير بيس تاعي قد وغندير اوكي اوتوماتيكمون ودابا سيليكسيونا كاع لي دال هو مي مين غنجينيري راه غيجينيري لي ماياج غير في لي كوك غير في الكوك. داكور. دابا كاينين دو ميثود دو جينيراسيون. دابا انا في الاول دابا شنو درت لي بارامتر ديال الماياج ياك. دابا خاصني نقول ليه جينيريه لي على لي دال وعلى لي فوا. داكور. كاينين دو ميثود جينيراسيون. يا اما كنجينيري بهاد الصفره génération, générer le modèle de calcul. Alors, générer le modèle de calcul. Allez, je nous dire. Cette option, elle génère le maillage et vérifie le maillage. Qui est une autre elle génère le maillage sans vérifier. Vérifier, ça veut dire quoi? Vérifier. Relancer le calcul, باش vérifier. يعني كانت عندك شي structure compliquée ودرتي هذيك vérifier غتبات يلا يفيريفي لك الماياج. عاد خاصك تمشي تعاود تلونسي الكالكول وغيعاود ياخذ الوقت عاوتاني. داكوغ. دونك هاد جينيري لوكال كنديروها الا كانت عندك ستركتور كومبليكي كتجينيري الماياج وصافي بلا ما تفيريفي حتى نمشي انا نلونسي الكالكول. منها راك كتفيريفي ومنها راك كتلونسي الكالكول وقت واحد. فهمتوني؟ باش ما نضيعش الوقت في جوج المرات. الا كانت عندي اون ستركتور ساهله سامبل كنفيريفي في البلاصه ما عنديش مشكل. فهمتوا الفكره؟ دابا هادشي كامل عنده علاقه باوبتيميزاسيون في الوقت. فهمتوا لي ياك؟ دونك كنجي هادي ستركتور الى سامبل دونك انا غنجينيريها بهذا بالكالكول. دونك نكليكي كيتلونسا ان كالكول. دونك فوالا غيتلونسا لي ان كالكول جينيراسيون ديال لي ماياج اليمون فيني. دونك مانتونون il va commencer la génération ديال لي ماي. اوكي. نو خصوش ياخد وقت بزاف. لا ستركتور صغيره ما كبيرش.
Très bien. Voilà. شنو لاحظتوا؟ qu'est-ce que vous remarquez؟ مايا شنو بعدا؟ غير لي دال بلان والفوالات. لي زوتر دال ما قربش ليهم. يعني غير لي دال اللي انا ديفينيتهم كوك هو اللي مشى دار لهم الماياج. صافي كلير. ولاحظتوا معايا الماياج ها هو اللي تري رافيني. شي كي داير صغير، شي صغير ومقاد، كيبان لك نقي. حيت كاينين دي ماياج اللي كيبان لك كبار كيبان لك راه ما صحيحش. داكوغ. دونك هنا كيبان لك ان ماياج كي بلوز او موان جوست. داكوغ. خير. دونك دابا شنو كندير؟ كنفيرمي الماياج ها هو في جي لو ماياج نسدو. وي علاش؟ باش ما نورقش مثلا على شي نو ولا نخربقو ولا شي حاجه. داكوغ. دونك صافي كيتفيجا الماياج. Et غندير enregistrer bien sûr et je vais lancer le calcul pour vérifier les vérifications des mots de d'accord. Donc et on lance le calcul.